سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع اسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير. يعلم
وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان ربكما تكذبان
فبأي